اهلا وسهلا بالحباب ديالنا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير يا ربي. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم واحد ال gâteau اللي غنصايبو دابا ان شاء الله. شنو كنحتاجو فيه؟ جوج ديال ال vanille، كاس ديال السنيده، جوج ديال الطحين، اربعة ديال البيضات، وواحد شوية ديال الملح لتصحيح الذوق. وغنبداو على بسم الله، على بركة الله. كتشوفوا، خليكم معنا، ولا عجبكم la vidéo ما تنساوناش من اللايكات ديالكم. كنخدموا البيض دابا حتى يضاعف الحجم ديالو، عاد ندوزو نديرو السكر. بسم الله على بركة الله. صافي، هنا كي كتشوفوا بعد ما تضاعف الحجم ديال البيض ديالنا، دابا غندوزو نديرو السنيده، غنزيدو السنيده بشوية بشوية ونخدموه. هنا صافي، بعد ما خدمنا البيض والسنيده غندوزو نديرو الطحين بشوية بشوية. هنا كندوزو نديرو الطحين اللي نغربلوه. صافي، كندوزو نخدمو الطحين ديالنا بحال هكا من تحت للفوق كيف تشوفوا. كنبقاو نزيدو الطحين بشوية بشوية، كنخدموه من تحت للفوق. كنبقاو نخدموها بشوية بشوية باش ما تهبطش لينا. كناخذوا هاد ال moule كندهنوه، ندير الطحين. كندوزو نهبطو الجينواز ديالنا كتشوفوا. صافي، هنا بعد ما شعلت في الفران غندخل ليه الجينواز ديالنا كي كتشوفوا واحد 10 دقائق. المهم كنردو معاها البال حيت راه دغيا كطيب، 10 دقائق ونخرجوها. كتشوفوا غندوزو نقطعو معكم الجينواز، هي هادي، وهذه الكريمة اللي غادي نمونطيو بها، هي كانت شيطه ليا واحد الكاطو، هي اللي غندوزو نخدمو بها. كنضغطوا شوية على الجينواز. باش تشد لينا مع الكريمه. هادي البنات غنسقي هاد الجينواز الثالثه، مبقاش ليا ال sirop البنات، انا كملت هاد الطبقة بالحليب. البنات غديروا اللي عندكم، الحليب يا مشروب غازي اللي كان. هنا درنا 3 المعالق ديال ال nappage ودرنا معاهم الملون. هنا بعد ما مونطينا الحلوة ديالنا كتجي على هذا الشكل هذا كي كتشوفوا، كيجي واحد المنيضر فيه غزال. ديالنا كي كتشوفوا كيجي على هذا الشكل هذا، كنقدموه بالصحة والراحة. غادي ندوزو نقطعوه، بسم الله على بركة الله. نتوما راه كتجي ما شاء الله، كتجي رائعة.